कारी मोहम्मद सादिक साहब ताता हेड़ी मुतालिम दारूम देवबंद तशरीफ लाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द करमना बनी आदम वहमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. शाबाश माशा सुभान अल्लाह सुभान فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. سبحان الله سبحان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى فلا تنسى سبحان الله سبحان الله سبحان الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ويسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر बहुत खूब बहुत खूब माशाअल्लाह قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى ما شاء الله إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق